ضيفتنا ريم غزالي اللي جات من الطيارة مباشرة لارديس باش تخير معانا اللبسه لدراري صغار من عند اسبرينو. السلام عليكم. سلام. Alors الحوايج البنات تعرفي كون نلقى ندخل فيهم. كما تعرفوا احنا خيرنا ريم على خاطر هي سفيرة الطفولة المسعفة في العالم، وبدورها فرحت بزاف بهذه المبادرة. Je sais pas هما les enfants شحال في عمرهم، الاعمار تاعهم؟ 5 ans، 6 ans، 7 ans يكونوا. ريم بنيتها بدات تحوس على la taille و les couleurs للدراري وحتى البنات. هذه bleu fuseau يا عمري، c'est trop mignon. Les garçons نخيروا الواحد un petit jeune هكذايا، هيا ماشي un petit jeune، un petit garçon de 10 ans هكذا. Je crois qu'avec un jean ça fait bien. و rouge تاني c'est très joli، c'est simple. هذه la chemise هذه très jolie. 14 ans. ها هذا le jean كان les garçons بزاف يحبوا هادو، c'est pour garçons. نطولوش دقيقة، c'est bon نخلصو، شوفوا برك les magasins هنا اللي شفتك نخرج. D'accord, on lui pose ça ici. On le laisse ici. هادو c'est bon هادو. Ok. من الطيارة ركبوا لي الميكرو وجيت. دوكا انا tourner في الميكرو تاعكم. Oui, non, à l'aéroport, parce qu'on vient d'arriver معاهم. الله يسلمك. ميرسي. صحة عيدكم. هذا خلصنا. بالك ما نحتاجش l'antivol parce que كان عندها بزاف. ما تبداوناش ب les caméras cachées parce que حنزحف عليكم. بالك ما نحيتيش l'antivol. بالك ما محناش صباط برك les jazz. هسه جوز هذا bon. هذا الصباط، هذا الصباط normal. OK وهذا؟ Non هذا ما ديناش. Non دينا هذا. Oui هذا le grand avec le orange. Le orange هاوليك هنا. يا خلاص c'est pas un problème. هذا وهذا مادام كانوا في ال sachet. كيفاش مادام، كيفاش ماشي؟ معليش يا خاكي لقيتهم خرجنا بهم حنا، ما نكون لقيناهم كون رديناهم. مادام تما لو كان ما صوناش تديهم. ومن بعد نعم لو كان ما صوناش تديهم. كون لقيتهم عندي وتلقاهم زيادة c'est sûr نرجعوهم لكم. وعلى qu'est-ce que vous voulez insinuer نسرقوكم؟ على بالي madame la preuve، la preuve بالله حترجعيهم. مادام هذيك الشيء خدمتكم c'est pas الخدمة تاعها. انت ديتيهم وحنا لقيناهم يا مانو. عباك وقتاش تكون خدمتنا مادام؟ كي يكون في ال ticket، ما كانش في ال ticket ماهوش جايز. تما ديتيه. انا اسمح لي هكا تما ديتيه. Exactement الناس صح. هذه وحده de deux اسمح لي مع كل احترامي. Je crois que vous êtes vous travaillez معاهم يوم يجوا يصوروا عندكم ويشروا عندكم pour les الايتام ولا مادام انا كيف اسمح لي؟ خرجتي كيف اسمح لي؟ خرجتي ب les articles هادو. ايه ومن بعد خرجتي ومن بعد تجي ديري vous parlez pas émission déjà أنا sur ce نباسي. Non non اسمح لي. Vous ne parlez pas déjà sur ce ton, تحبط d'un ton déjà هذه وحده. De deux, je crois qu'ils sont en train de faire une émission. ما كان حتى مشكلة. L'émission ما L'émission نصوروا. Coupé حبس كلش. انا لقيت les Bien sûr articles عندك، انا عندي يسرقوا صورتيهم. يسرقوا بلا انا عندي مادام. صورتيهم. دوك نعيط l'agent هو يدبر راسه. خلاص دوهم. لا ندوهمش، لا لا انتو تدوهم وتخلصوهم، انا نعيط l'agent ويجي. اسمع. لا اسمع كيفاش تعيط l'agent؟ اسمع. اسمع. إيه، جيب l'agent، جيب كاع la sécurité، شو المشكلة؟ كيفاش تجيب l'agent؟ انت المعلم هنايا. قالت لك انا ماشي قصدي. اسمح لي اسمح لي، vous faites la loi على شكون؟ انت ما تبوت واش تهضر؟ انا خدمت agent. واش راك تقولها بالسيف تشريهم؟ يا اخي حكمتهم، واش كاين؟ كاين قانون لا خلاص لا خلاص، واش كاين؟ ها هذا هضر مع هذا. ما نهضر مع حتى واحد. عيط لي le responsable du magasin. C'est pas un responsable, c'est la sécurité. Vous êtes le responsable du magasin, vous êtes le gérant. Oui. صح, ok. Quand il arrive un problème pareil, nous on On est en plein tournage. Vous travaillez avec une chaîne télé. Ils sont en train de tourner. نخرجوا حطوا des articles qui ne sont pas à nous. من بعد تقول لك ماشي في ticket alors. هادو. لا، من وين جاو هادو؟ من وين جاو؟ كي نهضر معاك، راني نهضر معاك انا. شكون عطاكم le sachet؟ شكون عطاكم le sachet؟ معليش. نعم. دوك ال sachet لقاو فيه les articles تاعك. صح كان عندها ومن الغاش. بعد ومن بعد c'est quoi le اسمع، ما problème؟ يكونفوك تلفزيون ni والو، هذه اختي هذيك صرا le même problème هكذا. هادي بالنسبة لي سرقه انا. Ah ben c'est très grave. C'est grave. En train de faire. جيو تفيلمي لهنا تولي. ما تهضرش معايا، هضر مع وين راهو ال responsable تاع la production. انت المرة اللي فاتت في اديداس ما صارتش هكذا، قلتي لي ماشي بالعاني. انت واش لقيتي زيادة اختي؟ Non، نخلصوهم، لا لا ريم. ومن بعد مدام. ما تخرجيش ها ايه ايه madame، اسمعي madame، madame. ما تلمسنيش. هو ما تخرجيش. ما تلمسنيش، ما تحطش يدك عليا، ما تحطش. ايه معليش، عاودي عاودي. ما تحطش يدك عليا. علاش ما نحطش يدك؟ ما تحطش يدك عليا، ما تهضرش معايا بهذه الطريقه. انا معليش اختي، معليش معليش، صح انا احترم نفسك. احترمي روحك معنا في ال magasin، ما تحترمي. معليش، ما اسمعني اسمعني، انا ما تقدرش تخرج من ال magasin. خدمت يعني. S'il te plaît, tu règles ça, je peux pas gérer ces trucs-là. خلاص، نحي نحيها ريم، ندوهم هادو عجبوك، ارواحي انت لك تخيري، الا عجبوك ندوهم. خسرونا même النية، تحبي tu veux faire quelque كيف تسرقي ولا نكسروا لك النية؟ اسمع يا اخي، ما نسمحلكش انك تحكي بهذه الطريقة. كيفاش نحكي معك؟ كيفاش حبيتي نحكي معك؟ كيفاش تقولها؟ شايف سرقت؟ انت شايد سما ولا؟ شايد سما انايا، سما والارض. ايه، الله يكثر من مثالك، انتم اللي هلكتوا الجزائر. والله غير صح. يقول لك فنان وما على باليش شنو، vous avez pas honte de parler. صح، كيف انا نهضر معاك تقول لي ما ما تهضرش معاك؟ تهضرش هكذا معايا، ما نسمحلكش تهضر معايا هكذا. انت شكون باش تهضر معايا وانت هكذا؟ شكون باش ما نهضرش معاك انا ما هكذا؟ تهضرش، انا مواطنه جزائريه. حتى انا مواطن جزائري وما نقبلش انت تهضري معايا. هكذا. Je vous permets pas de me parler comme ça. خلاص ريم، c'est bon. Ben ça alors. Et ça serait très grave ولا تخدي عندهم، انا ناخذ كامل، انا نجيب. شكون انا؟ جو عيطوا لي لقاو زيادة عندهم في les sachets، راهي تعيط وتقول لي ما تهضرش معايا هكذا. ايه، c'est très grave parce que ce que vous êtes en train de faire. Vraiment, والله العظيم غير bon، يا vous réglez le problème تخليني، parce que انا si c'était une question d'argent je règle، mais انا في هذا الحانوت ما نشريش غير بهذا ما الحانوت. ندوش مادام سرقتونا، ما ندوش. شنو خواديس؟ J'ai un tournage يا حبيبتي، يا tu réagis يا tu sais agir dans ces situations là. Je peux pas خلاص، ما ندوهمش. جيت انا نطير، ما تديهمش ما تديهمش، انا نجيب خلاص، ما ندوش ما انت ندوش. دير قانون على روحك، انت دير القانون على روحك. ندير قانون. وين دير هادي القانون؟ هادي تاعك؟ هي فواديس قام لك 2 ملايين و200، وهادي سقام لك مليون و800. الله يسامحك. الله يسامحني، سامح لك انت، ماشي انا سامح. ما ندوش، كامل واش خيرنا ما ما ندوش. تخرجيش منا، ما تخرجيش منا الا اي قانون يقول هكذا؟ انا نقول القانون تاعي. القانون تاعك. القانون تاعي. انا دوك نجيب محامي. ديري قانون، ديري قانون. عيطي عيطي. انا قلت لك انا حكمت ال sac تاعك، عندي des caméras، ما كلش. عندنا شغل، هي خدامه، انا عندك في خدامه. vous attaquez en justice déjà، راه انا ما عندي مسألة، وراهم les caméras بلي كان اللي سرق. هاتوا لي كان عندك mais ça va pas، تتهموا في الناس. كاميرا كاميرا، ال sachet حكمتو في يدها، تحبس هنا. كاين les caméras، كاين كلش. Bon، يا vous réglez mon même اروح اروح، اسمع، والله ما تخرج، ما نسرك انا، ما تخرجيش. ما تخرجيناش. والله ما تخرج. اسمع، يا vous réglez ça، je dois partir، عندي خدمه. والله ما تخرجي، والله ما كي خارجه منا وتجيبي لي عندك. انا قلت لك جيبي المحامي. والله ما كي خارجه، parce que انت مارقه، انت زعما شغل. ماني انا مارقه ما والو. انا اليوم ما تخرجيش. ريم، ارواحي ارواحي. Bon، يا ما ندوهمش ما ندوهمش ما ندوهمش، ما عجبوش، من نشروهم من نشروهم؟ نشري وين نحب انا. بصح علاه الغاشي حطوا rideau حط. S'il te plaît، يا tu règles ça، يا خليني نروح، انا نقول لك. خلاص، انا رايحين، يا نروح. صح. وين تروحي؟ وين تروحي؟ وين تروحي؟ صح. C'est n'importe quoi, sérieux. زاهدة باطل، انت راكي حكتي كاع الفنانين. باش نحطوا زاهده. علاش ديري فيا هكذا؟ حرام عليك، je t'aime bien. ديروا فينا في الطوايش في النهار. شوفوا، تعيطوا لي interview، تعيطوا لي هذا، ما نجيش ما نجيش ما نجيش. وراه مول الشيء طبق القانون ب10. دير القانون نتايا مافيا مافيا. هاوليك افيشيوه wanted wanted في الجزائر. صحة فطوركم، صحة عيدكم، صح j'espère que vraiment vous allez acheter les cadeaux pour les enfants hein. Parce que ندور عليكم كامل. في الاخير نقولوا لك يا ريم باللي حبينا برك نوريو للناس باللي انت انسانه بزاف قلبك رهيف وتحبي دراري صغار.